مرحبا، معكم ميد بالبيت. اليوم رح فرجيكم كيف رح نزين كب كيك او ميني كب كيكس بالفondant السائلة. الفondant السائلة يعني هي بالعادة بتنعمل من الاساس من سكر بودرة، جلوكوز ومي واي منكه. بس انا لاني دائما بحب ادور على الشغلات السهلة، فانا جربتها بالفondant العادية اللي مشتريها جاهزة. قطعت شوي وحطيته بصحن ممكن ينحط بالمايكروويف. ودوبتها على حرارة يعني بطيئة، بدوبها وبعدين بطلعها. وزدت لها شوية مي، يعني بدكم تبدأوا تزيدوا يعني من معلقة صغيرة وأكتر لشوية مي تكون سخنة. وضلكم خلطوا ودوبوها لحتى تصير بكثافة خفيفة شوي، لا هي مي ولا هي تقيلة. لأنه نحن اللي بدنا نعمله بدنا نجيب كب كيك أو الميني كب كيكس ونغطهم فيهم. هلا هي طريقة كتير حلوة وسهلة يعني كتير، انه نزين فيها الكب كيك وبيعطينا هيك بتضلها بتلمع وهيك شكلها مخملي يعني. وطريقة سهلة انه الواحد يمد العجينة اذا مستعجلة. وهدول يعني كتير ممتازين، مثلا في عندك حفلة شاي، عزومة، انه تقدميهم معك فنجان قهوة. وكتير طيبين. بس كيف ما حكيت انا في كتير وصفات هم اللي عاملها من الاساس. بس بصراحة الوصفات اللي شفتها كلها بدها ميزان حرارة للحلويات، وأنا ما عندي بصراحة، لازم أجيب واحد. بس كمان حكيت للسهولة نستخدم شي ممكن نشتريه وجاهز. هلا كيف ملاحظين أنا ضلتني أخلط هون لحتى بدي أتأكد إنه تكون لا هي تقيلة ولا هي كتير خفيفة. فممكن ضلكم تزيدوا لها ربع معلقة مي كل شوي لحتى تحسوها إنه سهل الاستخدام. هلا بالنسبة للكب كيك الأفضل تستخدموا نوع كب كيك يكون ماسك حاله شوي. أنا هون الكب كيك شوي طريين، هم نفسهم اللي عملتهم المرة الماضية، آخر وصفة حطيتها. فشوي عذبوني. هون أنا الميني كب كيكس بدأت هيك أغطهم شوي شوي أم، بالفondant السائلة. هلا كيف ما حكيت انتم ممكن تنكهوهم شو ما كان، بس يعني هو المعروف بيركوها بروح اللوز. واذا حابين كمان تدهنوها اول شي بمربى مشمش خفيف، طبعا مغلي ومصفى. او ممكن تدهنوها بكريمة زبدة. بس يعني انا لاني كنت مستعجلة واصلا هم كتير طريين فحكيت انه ما في داعي. بس تضغطوهم بتحاولوا تطلعوهم وتنقطوا الباقي زيادة يعني. وإذا في أي فقاعات هواء بواسطة عود أسنان بتطلعوها. هلا قديش بدكم إياها تكون غامقة؟ هذا الشي برجع لكم، يعني ممكن تحطوا طبقة واحدة تتركوها وممكن تحطوا طبقتين. هي بسرعة بتجمد، يعني إذا بتتركوها بخلال 5 دقايق 10 دقايق بتجمد بسرعة. وممكن طبعا تلونوا الفondant شو ما بدكم ألوان، بس أنا يعني حبيت أتركها على اللون الأبيض. فكيف ملاحظين هاي وحدة تانية أنا عملتها. بس بزيد بشيل الزيادات. وبس إذا حسيت في فقاعات هواء هون ولا هون بشيلهم. آم، كمان يعني إذا حابين تشيلوا ورقة الكب كيك الصغيرة وتحطوها هيك بدون ورقة كمان بزبط. كمان شغلة تانية إذا حابين يعني تعملوهم كيك وتعملوهم مربعات صغيرة وتغطوهم كامل يعني وتحطوهم على شبك كمان بزبط. فحسب يعني انتو شو اللي حابين او شو الفكرة اللي عندكم اياها. بس انا حكيت للسهولة واسهل شي ممكن يكون. أم، لما عملت الكب كيك اخر مرة زاد عندي عجينة وعملت صغار كتير، فحكيت بيطلعوا مناح يعني انه بقدمهم مع قهوة او شي. بس هون انا في منهم اللي زدت لهم طبقة تانية فبطلعوا اغمق، بيطلع لونهم ابيض اكتر. بس اذا بتعملوا طبقة واحدة واحدة بتضلها شفافة شوي، يعني بضل ببين اللي تحت منها. بس وكل وحدة بتشيلوها بتحطوها لحالها بتجمد. أم، ديروا بالكم انه لما بتجمد كمان يعني ما كتير تحطوهم فوق بعض، لانه مهما كان هذا سكر واذا شوي الغرفة دافية بدهم يرجعوا يلزقوا. بس هي عامة بتجمد، يعني بصيروا تمسكوا باصبعكم ما بتطلع معكم شيء. بس هون انا نفس الشيء عملت الموضوع بس مع كب كيك. هون كيف ما حكيت انتو الافضل تطلع اطيب، يعني اذا دهنتوها بمربى اول شيء وبعدين زدتوا عليها الهي. فبس بوسطة معلقة كيف ما شفتوا حطيتها عليها وبس بخضها هيك بضربها على شو اسمه على الطاولة لحتى اتاكد انها توزعت بكل الاماكن وانه ما فيها فقاعات هواء. بس وبس يجبدوا ساعتها فيكم انتوا تزينوهم بشو ما حابين. انا لانه ورق الكب كيك عندي ذهبي فحبيت احط لهم ورد اصفر لجزء منهم يعني مش الكل. بس طريقة سريعة بسيطة سهلة. فondant لونتها لون أصفر وهيك عملتها طويلة وبس برفع المنطقة الفوقانية وبدي ألفها مثل الرول. بس بتعطينا وردة جورية صغيرة بسيطة يعني.
شكلها. هلا اذا حابين انه اعملكم ان شاء الله فيديو عن طريقة عمل الفondant السائلة من البداية بعملها، لانه في وصفات انا شفتها حلوة بصراحة بتذوب فيها شوكولا بيضاء كمان، فاكيد بتطلع اطيب واطيب. بس انه حكيت اول شي فرجيكم اسهل طريقة ممكن تكون، وبعدين ان شاء الله بعملكم الوصفات التانية طبعا بعد ما اشتري الميزان الحرارة تبع الحلويات. بس هون انا قطعتها وحطيتها فوق الميني كب كيك الصغيرة. هلا ممكن تستخدموا شوية مي اذا حابين تلزق، اذا هي ما عم تلزق معكم. بس انا يعني حطيتها عادي، مسكت يعني ما صار لها شيء، ما وقعت معي. بس بدي ازين كم من وحده بنفس الطريقه، انه انا كلهم عملتهم يا اما اصفر ويا اما بعد شوي رح تشوفوا حطيت لها شوكولا. آم، هلا بالنسبه لا قبل الشوكولا، هون اذا بدكم كمان تزيدوا لها لمعه حلوه مثل العاده بحب اللميع. فبس بشويه لميع بودره، مشوا عليه. كيف ملاحظين هي ناشفه تماما، يعني عم بحط عليها انا ريشه ما عم بتلزق ولا شيء. فهي حلاوتها حلوه يعني وسهله. بس فهيك اعطيها لمعة كتير حلوة، وبعدين فيكم تحطوا الورد عليها او تتركوها كيف ما هي، او شو ما بدكم يعني. كيف ما حابين تزينوها. ممكن تستخدموا لونين، يعني تحطوا تغطوا نص بلون نص تاني بلون تاني، يعني افكار كتير. بس انا كمان الكب كيك الكبيرة بدي احط عليها شوية لميع كمان. بس كيف ما حكيت يعني ده حاولوا ديروا بالكم وصفة الكب كيك اللي بدكم تستخدموها، حاولوا تستخدموا تكون ماسكة حالها مش كتير طرية، يعني أنا هدول عندي كتير طريين. أم، فبس يعني حتى شفت منهم بيستخدموا باتي كروكر الجاهز وبطلع منيح. ف بس يعني للعلم. بس هون الطريقة الثانية، أنا كان عندي شوكولا بيضة ملونتها بهذا اللون الغريب، بس حكيت حرام لشو بدها تضيع، خليني بزيد الشغلات اللي أنا ما زينتهم بحط عليهم. فبس هي كان عندي حطيتها أنا بكيس بلاستيكي، دفيتها شوي بالميكروويف لذابت، وبعدين بدي أقطع طرفها. بس رح أعمل خربيش عليهم، يعني كل وحدة خربيش شكل. هي بتعطيها طعمة طيبة كمان وبتضلها شوكولا بيضة. بس كيف ما بدكم. هلا اظن هي اول وحده تخرب معي تماما. بس انه شوي شوي بستاخد ايدكم يعني على كل وحده. يمكن انا خربت معي وحده وتنتين، بس بعدين اخذت ايدي على الموضوع. بس كمان ديروا بالكم انتم بتشتغلوا فيهم، انا كنت مستعجله في يعني يا دوب حطيتهم يا دوب بدأوا يجمدوا فصرت انا اغطيهم. بس اذا تتركوهم شوي انه يمسكوا حالهم كتير منيح احسن، لانه اذا مش جامدين كتير منيح وضغطتوا عليهم باصبعكم بدها تتكسر الطبقه الفوقانيه اذا مش جامده. بس هي تالت وحدة أظن إنه عملتها منيح، بدأت أعملها منيح. زي الزجزاج. هلا إذا حابين حتشوفوا بعدين على الصور أنا حطيت عليهم زي كرات سيلفر أو ذهبي أو أي شيء حابينه، يعني أنا زينة زيادة. أو ممكن غير الزجزاج بدي أعملهم شوي هيك زي حلزونيات، هلا بتشوفوا أظن اللي بعدها. بس فكانوا طيبين وخفاف وفكرة حلوة يعني وسهلة. بس هي كيف ما شفتوا انا عملتها على طريقه حلزونيه. و... وبس الباقي هيك تقريبا عملته، يعني عملتهم يا اما زجزاج يا اما طريقه حلزونيه. وكب كيك بصراحه انا يعني كان التقديم انا كان اللي عملته كانوا كلهم صغار، بس انا حبيت اعمل فرجيكم. عملت اظن 3 كب كيك كبار، بس لحتى فرجيكم انه حتى الكب كيكس الكبار ممكن ينعملوا بهالطريقه. هلا هاي الطريقة بتزيين الكيك بصراحة هم الأجانب بسموهم بيتي فورز، غير البيتي فور تبعنا. بيتي فورز بكون كيك اسفنجية وبدهنوها، بدهنوا طبقات بيناتها مربى، وبعدين بغطوها كلياتها بالفondنت السائلة. وبيقدموهم مع الشاي، معروفة كتير البيتي فورز عندهم. بس يعني هي شيء قريب إلها. ان شاء الله تكونوا حبيتوا هذا الفيديو. بليز اذا حبيتوا حطوا لايك او اعجاب، ولا تنسوا تسجلوا عندي بالقناة لتشوفوا فيديوهاتي الجاي. راح اترككم مع صور بس بسيطة للي عملتهم او طريقة التقديم. كان معكم ميل بالبيت، باي.